أن هنا نحيا وأن هنا نموت، ماشي نحيا. محمد السادس، دير عقلك الله يرضي عليك، راه عندي عزيز ودائما كنفتخر بك ودائما عاملك تاج فوق راسي، ولا سيما هنا في الغربة، راه اقسم بالله لما عاملك تاج فوق راسي. ولكن اخي شوف لنا هاد الاوباش، هاد الحقاره، هاد النكاره، هاد اللي كيحقروا الدرويش. انت راه ما شايف شي عصابات اللي كاينه في المغرب 14 15، وكاين بالجمعيات، كاين كيوصل الاعضاء ديالهم حتى 90 عضو. والله العظيم محمد السادس انا كنخاطبك كنقول لك انت، حيت ملي غنبقى نخطي فيك وغادي نبقى نخطي في الدولة والمؤسسات، هيوصل الفيديو بالزربه، هيوصل ليك. ولكن دابا انا نضرب باحترام ما يوصلش الفيديو. واخا خليني نقول لك واحد الحاجة، راه اكبر جريمة كتوقع هما العصابات اللي كيتحقروا على الدرويش، راه كيجيو كيبوا بحال هذاك الشيء، ما كيخبروك، ما كيخبروا الحكومة، ما كيمشيو على الدستور، ما كيمشيو على حتى شي حاجة. واحد جوج ثلاثة كيريبوا ديك الشيء، وبعض المرات كيرشيوهم، بعض المرات كيهدوهم. وراه عندك عصابة انت هنا في وسط، خصك تصفيهم. محمد السادس بحق مسكين، انا مقدرك اخاي، مرضتي غير بسبب هذيك الدولة، وانك فديتي عمرك كله حتى مرضتي بسبب خدمة الوطن، وانا كنقدرك اخاي عليها، عندي عزيز وعليها انا شايف كل الاعمال اللي كتعمل وكل التعب اللي كديرو في ديك البلاد. شغلك وتماره ديالك ما مشاتش هباء منثورا، بالعكس حنا شايفين تماره ديالك، وعلى ديك الشيء حنا كنبغيوك بزاف، وواحد بواحد كيبغيك. راه ماشي سهل انك تكسب حب الناس، حنا كنبغيوك من القلب وماشي غير بالهضره فقط. الحق بالحقارين بغيت لهم ربي الحبس كلهم واحد بواحد، فحال اللي وقع هاد الاخاره. ديروا الاشتراك وما تنسونيش تساعدوني.